السلام عليكم. في فيديو واحد اخر جديد على سلسله ديال لي فيديو على ديال لادوب ان ديزاين. في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا على هاد لي زوتي اللي كنا شفناهم بعد ما شفنا في الفيديو اللي فات الوتي ديال لي بلوك ولا لي بلوك. شفنا هاد لي بلوك كاملين كومون جو بو وقلنا راهم هادي سبيسيالمون بوغ ماشي سبيسيالمون بوغ لي زيماج. جو بو انسيري à l'intérieur ديال هاديك لي بلوك سوا لي زيماج او لا ان زون دو تكست. دوك غادي نكملو في هاد لي زوديو ولا في هاد لي فيديو باردو ديال لادوب ان ديزاين، وغادي نشوفو هاد لوتي اللي كاين تحت. هاد لوتي ديال لي بلوك كاين عندنا ترانسفورماسيون مانويل وكاين عندنا لوتي سيزون. الوغ غادي نحاول ناخد واحد لا فورم ونخدم عليها اوتي بوليغون. دوك بيان سور بالنسبه لهاد لوتي هذا بيان سور قلنا كناخد هاد لوتي باردون اوتي ريكتونغل وكنرسم هداك لوتي اللي كاين عندي اوتوماتيكمون. هاد لا كولور راه كنا شرنا ليها ان راه كتجيني جو بو شونجي هاديك لا كولور دوبل كليك هنا وكنبدل لا كولور. بيان سور الا بغيت نبدلها راه كنبدل لا كولور اللي بغيت انايا ندير لها اوكي هي اللي غادي تابليكا عندي. بيان سور كوم جو بو شونجي هاد الحويجات هادو راه كنا شرنا ليهم كوم جو بو شونجي بيان سور هاد لوتي ولا لو بوردور ديالها والكونتور ولا الكونتور ديالها، ونقدر نبدل ونزيد شويه في سميتو ديالو. ها هو ملي كنبدلو تا هو ولا سينو نبدلو من هنا. ها هو ملي تيكون سيليكسيوني هو اللي كاين عندي. دوك هنا في هاد لا كولور ديالو ناخد اللي بغيت انا نديرو لهاداك الكونتور ديالي هو اللي ندير. دوك هو اللي كاين عندي ونبدل هنايا لا طاي ديال هداك الكونتور ديالي كيعطيني دوك الحويجات هادو راه كنا ديجا شفناهم. الوغ وصلنا هنا نشوفو هاد لوتي ترانسفورماسيون مانويل. هاد لوتي ترانسفورماسيون مانويل بحال هاد لوتي ديال لا سيليكسيون. دوك سولمون il permet bien sûr de sélectionner. في عوض ما كندير لا سيليكسيون بهاد لوتي هذا ديال اللي كاين عندي اوتي سيليكسيون كنقدر ناخد غير هادي كنكليكي فيها وكناخد هاد لا ترانسفورماسيون مانويل سيتادير كيعطيني لا مان بوغ مانيوالمون موديفي سوا لا لارجور ولا لا هوتور ديال هاد لوتي ولا ديال هاد لوبجي اللي كاين عندي سواء ان ريكتونغل ولا اللي كاين عندي باغمي لي زوبجي. دوك هنايا ان ترانسفورماسيون مانويل ديال هاد لوبجي اللي كاين عندي. الوغ هاد لا ترانسفورماسيون مانويل باردون ملي كنديرها وكنكليكي في لوتي اللي بغيت انايا كدير لا سيليكسيون ديالو. دوك هادي ما غاديش نوقفو فيها بزاف. دوك هنا بيرمي دو ترانسفورمي مانويلمون ان اوبجي باغمي لي زوبجي اللي كاينين عندي. الا بغيت نبدل لا طاي ديالو نبدل لا لارجور ولا لا هوتور دون مانيير اللي هي مانويل. نشوفو لوتي الاخر اللي كاين عندنا. دوك تري امبورطون هاد لوتي هذا هو لوتي سيزون. الوغ هاد لوتي سيزون شنو كيدير ليا؟ دوك الطريقه من السميه ديالو تيقطع. دوك هنايا باش نقطع منه كنحط البروميي بوين وكنعاود نهبط ندير دوزيام بوين فين بغيت انا نحطها من هنا وهاد لو بوين واعد هنا. بيان سور باش تبان ليا ليتيليتي ديال هاد لوتي اللي هو اوتي سيزون. دوك نعاود نكليكي في لوتي سيليكسيون وغادي نلاحظوا انه راه قطع ليا هاد لا فورم ديالي هنايا على جوج. دوك هنايا لاحظوا معايا مشات واحد لابارتي بيان سور من البلاصه اللي بغيت انايا. بغيت هاد المره هذا يتحيد ليا راه سهله. دوك لا ميم سوز عاوتاني ناخدو لوتي سيزون ونكليكي في هاد البوان وهنا وفي هاد البوان اللي كاين عندي. في هاد الحاله هادي راه قطع ليا عاوتاني لابارتي الاخرى اللي كاين عندي. الا بغيت نقص مازال من هذا توجور لوتي سيزون نحط البروميي بوين ديال لوتي سيزون ديالي وندير دوزيام بوين ديالو. دوك في هاد الحاله هادي بيان سور راه خدا ليا عاوتاني غير هاد لابارتي اللي خداها ليا من لا فورم اللي كاين عندي وهادو راه خلاهم ليا بوحديتهم هنايا. بيان سور ملي كتكون هادي مفتوحه راه ميمكنش باش تكون عندي شي كولور فيها. ممكن نمسحها يعني ممكن نصايب دي فورم اترافيغ هاد لوتي سيزون. ها الا كنت احتاجيت غير هاد البلايصه هادي ولا احتاجيت غير هاد لابارتي هادي راه ممكن انني هنايا ناخدها. دوك هنا وممكن نجيب هادي مع هادي مثلا ولا شي حاجه نحط غير وحده باش يبقاو باينين ليا هاد لي فورم هاد الشكل هذا اللي تصايب عندي هنايا بطريقه اللي ما عرفتهاش انايا. ناخدو شي اوتي واحد اخر. دوك هنا نورمالمون ناخد هاد لوتي اللي هو إليبس بيان سور تا هو وهنا بيان سور راه قلنا لا كولور تيعطي ليه باغ ديفو. نزيد غير هداك البوردور ديال واحد شويه باش يبان هو هذا سي بون ونعاود نكليكي هنا في لوتي سيليكسيون نخليها. الوغ ديما ناخدو لوتي سيزون. لاحظوا معايا فين ما حطيت لو بوين ديالي نحط لو بوين ديالي هنا
ونحط لو بوان ديالي هنا. الا بغيت غير نصف دائره حيت ما عنديش كيف غادي ندير نصايب نصف دائره، دوك راه قطع ليا دابا هذا ل2. شا دوك هنايا راه 2 ديال هاد السيركل ديالي كامله ولات عندي غير فيها سو ديال 2. نشوفوا في الحاله اللي غادي نبغي فيها مثلا غير ربع ديال نصف دائره، دوك نحط البوان ديالي البروميي بوان ديالي هنا و دوزيام بوان ديالي هنا اللي كاين عندي في الحاله هادي. دوك بيان سور هنا ها هو راه عطاني هذا حتى هو اللي قسمو ليا. دوك نفس الشيء بالنسبه لهنا اللي كاين عندي حتى هو. الا بغيت نقسمو ديما لو تيست سيزون ونحط لو بروميي بوان اللي كاين عندي وهو تيكمل البقيه من عنده بيان سور تيدير تيقسم ليا. دوك هادو تلاحظوا معايا هادو تا هما زوينين. الا كنت بغيت نصايب بهم شي حاجه دوك جو سي با شنو نبغي نقدر نصايب، ما بغيتش من الداخل تكون عندي لا كولور. دوك هنايا لاحظوا معايا انا كنصايب هاد السيركل هادي ولكن ملونه غير بشكيلات من الفوق، يعني في هاد الحاله هادي صايبتها بطريقه اللي هي مزيانه. ممكن نشوف الا خديت هاد لوتي بوليغون ديما ونرسم بيان سور هاد الشكل اللي كاين عندي هنايا، ونشوف هاد المره بغيت نقسمو على جوج من هنا لهنا. دوك ديما قلنا كنحطو نعاود بوغ ريكابيتي. دوك لو بروميي بوان ها هي هنا وكنشوف الدوزيام بوان فين غنديرها. دوزيام بوان من هنايا دوك سيتادير دابا راه تقسم لي هذا على جوج. نعاود ناخد دوك ها هو ها واحد النص وها النص واحد اخر اللي كاين عندي. دوك في الحاله هادي قسمتو بطريقه اللي هي سهله وغيقدر يعطيني شكيلات اللي انا محتاجهم بطريقه هذيك. يعني هذاك لوتي سيزون باغ اكزومبل كنكون في ان كونسيبسيون ديالي اللي انا محتاج واحد لا فورم اللي نقدر نخدم انا عليها. دوك هنا تياخدها ليا بطريقه اللي هي سهله وطريقه اللي هي مزيانه بلا ما نبقى ندابز معاها باش تقدر تقاد هذيك لا فورم اللي كاينه عندي انايا. دوك هنا هاد لوتي هذا شفنا جوج. هاد لوتي ترانسفورماسيون مانويال قلنا بحال بيان سور. لاحظوا معايا بالنسبه لوتي ترانسفورماسيون مانويال outil transformation manuelle بحال l'outil sélection. Donc permet de faire la sélection d'un objet parmi les objets اللي كاينين عندي. دوك هنا لا ترانسفورماسيون مانويال ديال داكشي اللي سيليكسيونيت في الاول كنعاود نمشي لوتي سيليكسيون نكليكي في شي بلاصه اخرى بوغ بيان سور نعاود ناخد لوتي ترانسفورماسيون مانويال وناخد هاد الثانيه اللي كاينه عندي ها هي ولا الاخرى اللي كاينه. دوك اوتي سيليكسيون باش نحيد لا سيليكسيون اللي كاينه. اوتي سيزون انطلاقه من السميه ديالو مقصده نقطع به مي نعاود واحد ديغنيير ديمونستراسيون. دوك هنايا في هاد لوتي بوليغون ها هو كنرسمو كناخدو لا بروميير بوان ولا كناخد لوتي سيزون كناخد النقطه الاولى اللي بغيت انايا وكنجي للنقطه الثانيه اللي بغيت يتحيد ليا منها. وهنا راه كيكون واحد الشكل دو كونترول بليس كيكون باين عندنا ها هو شا. دوك هنا كيكون باين واحد شويه عندي باش كنقدر يبان ليا هاد لا فورم ديالي. ونجي لهنا لوتي سيليكسيون غادي تلاحظوا ان راه كاين هادي دابا رقة حاره ولات كل وحده بوحدها. هاد لابارتي بوحدها وهاد لابارتي اللي كاينه عندي هنايا بوحدها. دوك كنديرو كونترول موان باش كتعاود ترجع عندي لي باج ولا كان الزوماز ديال باش نزومي على لي باج اللي كاينين عندي ها هما كاينين كلهم. دونك حتى لهنا نكونوا شفنا جوج ديال لي زوتي اللي هما جداد. وفي الحصه الماجيه ان شاء الله اولا في الفيديو الاخر جديد نشوفوا لوتي ديال ديغرادي وكاين عندنا هاد لوتي نيونس دو ديغرادي حتى هي نعاودو نرجعوا ليها ونشوفوها. دونك بطبيعه الحال دائما تنعاودو نذكروا بها. ما تنساوش تابوناو في لاشين وما تنساوش بطبيعه الحال اكتيفيو الجرس باش توصلكم لي نوتيفيكاسيون ولا اي جديد في القناه. وكذلك ما تنساوش تكتبوا دي كومونتير الا كانت شي حاجه ما تفهمهاش ولا شي حاجه اللي ما عرفتوهاش. دوك شكرا ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد.